كاين ان بروبليم باسكو تو سامبلومون كان لو بايمون كان يندار على لافونس، كان يندار بار فيرمون سي سي بي، ولا كونفيونس كيفاش جات للكليون سي كنا نافيشيو لي كوردوني تاعنا، لي كوردوني تاع لو ريجيستر دو كوميرس، ستادير كانت واحد لا نوتوريتي، الناس اللي كتشري كانت دير كونفيونس باسكو سي ليغال، سي اون اونتربريز عندها ريجيستر دو كوميرس، عندها اون ادريس، كلشي تباع بار فاكتور، يعني با بروبليم، ماشي قال واحد يخدمها اونوار. ابري او ام اس انا بروبوزيت عليهم، زادوا جاو سوسيتي واحده اخرى اللي هي يو اس، جاو بليزيور سوسيتي وين كان لازم يكون لو كاش اون ديليفري، سورتو افيك لاريفي تاع جوميا الجيري، وبداو يخلقوا باسكو انا في الوقت اللي كنت فيه انا وحدي ما كنتش حاب نبقى وحدي، كنت توجور نونكوراجي باش يكونوا بليزيور ويب مارشون باش هكذا ليكو سيستيم يمشي. علاش؟ باسكو اون اونتربريز تاع ليفريزون الا كان تاخذ ان سول كولي تدي حتى البشر سي با رونطابل، كان ماشي رونطابل ليها انا، رونطابل كيكونوا بزاف لي زونفون. انت كنت تخلص قبل الكوموند، لا avant ما يكونوا لي بريستاتير دو ليفريزون يبروبوزيو لنا سكون ابل لو بايمون على ليفريزون، ما كانوش يبروبوزيوه، ما كانوش يقدموا هذيك الخدمه ليفرور يليفري وهو يجيب لك الدراهم ويعطيهم لك، نو كان سوا تروح يخلصك بار سي سي بي سوا بار فيرمون، ما كانش هذا الكونسيبت تاع بايمون على ليفريزون. حتى حنا بروبوزيناه شفناه بلي سي يقدر يفتح الباب للتجاره الالكترونيه. دونك بدا ابري ما لاريفي ليكيب راهي حابسه ولا راهو حابس غير عندنا هذيك لا بيريود تاع 2009 حتى نقدر نقول لك حتى 2017 كانت اون بيريود ستابل فيها لا فونت. من بعد ابري بنادم يبدا يعيا شويه، سي با نورمال كو ان بي كوم لاجيري، بلاد كيما الجزائر، يبقى ليكو سيستيم تاعها مبلوكي في الاي كوميرس، يعني ولا لو طرافاي تاعي سي لازم نديرو ان ستاتيو بور الكوميرس. هل تقدر توفق بين عمل ثابت والتجاره الالكترونيه وتكون عاطي لها كل اهتمام؟ شوف هاد لو بوين اللي تري امبورطون، باسكو كاين بزاف انواع من التجاره الالكترونيه، كاين كل واحد كيفاش هو يشوف التجاره الالكترونيه. كاين التجاره الالكترونيه اللي دايرها التيرناتيف، ستادير عنده ماغازان فيزيك وكريا لها اون بوتيك اون لين، هذيك حاجه اللي نقدر نسميها انايا ان سيبور بور لا فونت اون لين تاعو. كاين اللي داير اون بوتيك اون لين بازي عليها، هذا يقدر نقدر نقول لك بوتيتر 3 ماكسيموم 4 بيرسون في ليكيب يقدروا يجيريو ان بيزنس كيما هذا ويمشي بارفيتمون. يعني كي تكون اون بوتيك اون لين، باغ اكزومبل نتايا عندك تبيع لا ميال ولا تبيع لي فلور ولا مانيش عارف، ولا بوتيك اون لين مبازي على هذا البيزنس موديل، صافي عندك ان برودوي تاعك وحدك تبيعو، سي ميتريزابل. كي يكون لو كونسيبت تاع اون ماركت بليس، هنا الكونسيبت يتبدل شويه، لازم لك فريمون لا مان دوفر، لازم لك ثاني اون استراتيجي وفيها بزاف يعني خدمه. يعني كي تكون كونسيبت تاع ماركت بليس، كي تكون اون اجونس اي كوميرس وتكون عندك معناتها تا كومباني ميم لي كليون تاعك في الدومين تاع الاي كوميرس، هذيك ثاني لازم لها يعني تفرغ بزاف، ماشي تقدر ديرها اون باراليل. مي كاين انا باغ اكزومبل كاين دي كليون اللي راهم يخدموا اون ميم طون
وعندهم لا بوتيك اون لين تاعهم ويقدر يجيريها نورمال باسكو سي تري سامبل. كيكون كاين ان ايكو سيستيم، ليكو سيستيم مكون من وين؟ مكون من كيفاش يسميوه لو بارتنير تكنيك اللي هو لو ديفلوبور تاع لا بلاتفورم ولا لاكومبانياتور، مكون من لا سوسيتي تاع ليبرجمون، مكون من لي سيستيم دو بايمون الكترونيك، من لي سوسيتي دو ليفريزون، من كامل هاد كيكون واجد، كيكون ديجا اون بلاص اي اوتوماتيك، كلشي يقدر يمشي باسكو كلش راهو تراسا. بصح كي تكون حاجه مازالها تتعمل بالمانيوال وباليد، هذيك اللي فيها مشكل، معناتها الانترفونسيون تاع الويب مارشون تكون امبورطونت. دونك اسكو il y a d'autres questions؟ بالنسبه للعوائق رانا هضرنا عليهم فيما يخص لا ليفريزون. قلت باللي كان مشكل تاع لا ليفريزون، درك الحمد لله راهو كاين دي سوسيتي دو ليفريزون، ولازم يزيدوا واحد اخرين، لازم باسكو سي تري امبورطون، لازم يكونوا دي سوسيتي دو ليفريزون لوكال تاع يخدموا لا ميم ولايه ولا لا ميم ريجيون. لازم دي سوسيتي دو ليفريزون يروحوا فير كما يقولوا حنا يطوروا شويه لي سيرفيس دو ليفريزون تاعهم باش نخرجوا من الاوتوماتيك. لازم توجور نروحوا فير لي سوسيتي كيما تاع الانترناسيونال، كيما ارامكس، كيما يو بي اس، كيما صادر، كيما لازم يكون افيك ان كود دو تراكينغ، لازم يكون اوتوماتيك، لازم يكون لو تشيك ان لو تشيك اوت تاع لي برودوي. صادر كاين فريمون ان مارشي بوتونسيال بور هاد لاكتيفيتي. كاين مشكل تاع الدفع الالكتروني اللي ما كانش كاين، خدمنا طومبوريرمون بور معناتها مع البايمون على ليفريزون. مي البايمون على ليفريزون كاين اللي يخرج عليه، كاين اللي ما يخرج عليه. كاين اللي يخرج عليه دون لو سونس وين لا مارشونديز تاعو ميتريزابل، وكيكون هو مول السلعه هذيك، صدير السلعه ديالو، عنده ماغازان تاع حوايج ولا عنده هو لو فورنيسور، تما هنا ما يخافش. بصح كيكون انترميديال وكيكون لو فورنيسور تاعو ما يرجعلوش لا مارشونديز، دون سو كا هنا لو بايمون اون لين يولي انديسبونسابل. دونك اوتر كيستيون. نعاود نكمل حاجه برك باش يفهموا الناس اكزاكتومون. حتى حنا 2017 حتى 2017 كنا تو فا بيان، كنا نخدموا اي كوميرس اي تو. انا بيرسونيلمون وصلت ان مومون وين لي فو بروميس تاع لونكادرومون تاع هاد لو سيكتور خلاني شويه نعيا اون رياليتي، نعيا دون لو سونس وين شغل حاجه ما لازمش تطول بزاف، عام عامين، مي حتى بريسك 10 سنين باش اون اكتيفيتي باش يخرج ليها قانون بزاف، سي ترو. دونك انا جي ديسيدي نحط شويه بوز باسكو فريمون لا فونت كي ما يكونش كاين قانون، كي ما يكونش كاين قانون وكيكون الدفع غير ابري لا ليفريزون. يعني كي تكون شركه كما نقولوا حنايا ما عندهاش لي ريسورس فينونسيير كبار باش تقدر تريزيستي على لو طو دو روتور، لما باسكو كي يزيد لو طو دو روتور راح تولي مشكل بالنسبه للشركه. لانه علاش؟ انت كي تكون ان برودوي مخلصو، ان برودوي كي كوت، ايماجين انت تبيع دي زايفون ودي زاباري فوتو كي كوت، ولا تبيع عفايس غاليين، بعد ابري يعاودوا يرجعوا لك في لو ستوك مول ديالك، ومن بعد ما تقدرش تعاود تبيعهم وانت راك ديجا مخلصهم. هنايا راك شغل راك حصرت على روحك، والقانون مادام ما كانش قانون ما كان حتى حاجه تبروتيجيك. صح دوك انت راك داير ان سيت غدوه 50 بنادم يكوموندي، 50 بنادم يكوموندي واش معناتها؟ معناتها 50 بنادم ضربها في مينيموم 500 دينار لي فري دو ليفريزون، 500 دينار فري دو روتور، معناتها عندك 5 ملايين لو كان هذيك لونفوا تبعته ويعاودوا يرجعوا كاع لي مارشونديز، معناتها تخلص لي فري دالي لي فري دو روتور. سي بور معناتها ان بتي ويب مارشون ما يقدرش يريزيستي لهذوك لي فري دو روتور، وما يقدرش يريزيستي السلعه اللي تعاود ترجع له في الستوك ديالو. دونك هنا سورتو كما يكونش قانون يقول لك خويا انا وي كومونديت وي مي نعاود نرجع، ما كاين حتى حاجه اللي تقدر كشما يونغاجي بها هذاك لو كليون. دونك
خدمت شويه باركور، يعني كنت بارمي لي جون اللي كنت ندوموندي توجور لا ميزون بلاس تاع لا لوا تاع الاي كوميرس. اي فينالمون حتى 2018، حتى نورمالمون ماي 2018، ماي 2018 وين خرجت لا لوا. بصح خرجت سانسالمون ما فيهاش انا بيرسون واش كنت نستنى. ماشي هذاك هو لا لوا اللي كنت نستنى فيه. كنت نستنى في اون لوا اللي فيها ديزافونتاج بور لي جون اللي يروحوا لا ترانزاكسيون الكترونيك. الناس اللي تروح لا تراسابيليتي هادو لازم تعطي لهم تحفيزات، ماشي هما اللي تروح تخوفهم ودير لهم دي زوبستاكل باش ما يروحوش للاي كوميرس. صادر دير لي انا اون كوش بيروقراسي على صادر لا ميغراسيون فير الاي كوميرس ليغال باش الناس ما تروحش. دونك هاد لا لوا ديجا لازم تكون فيه اون ريفيزيون. خلينا من لا لوا. دونك انا واش درت؟ انا اوتوماتيكمون لو جور مام كي خرجت لا لوا عاودت باسكوليت للكوتي ليغال. رحت درت لو كود اي كوميرس، عملت لو domaine.com.dz. عملت قال لك لازم ليبرجمون يكون في الجزائر. هنا الكاتاستروف الكبيره كي قال لك لازم ليبرجمون في الجزائر. وهذا هو لونتربرونور، هذا هو لونتربرونور يبرون ريسك. وانا عندي اوبجيكتيف واحد، عندي اوبجيكتيف سي اون الجيري اون دوا كومونسي، اون اون روتار اون دوا كومونسي. من بعد ابري كي نبداو تماك تبدا المنافسه. حنا اون رياليتي مازال لا ماجوريتي مازال ما بديناش نيمبورت كيل سيكتور، مازال ما بديناش. يعني نهضر لي سيكتور تاع النيميريك في الكوتي تاع لي ستارت اب، ما نهضرش على لي غرون فاكتوري. دونك مادام مازال ما بديناش تما كان توجور نروح فير نورغانيزيو ليكو سيستيم تاع الاي كوميرس. انا اون فوا رجعت لي دوني تاعي في الجزائر صارت اون كاتاستروف اللي الحمد لله حتى بوتيتر واقيل ان موا باش قدرت نريكيبيري واش لازم نريكيبيري. لانه غير رجعت روحي قانوني بالنسبه للقانون هذاك الجديد. كان ان ريسك وين خديت لا سيرتيفيكاسيون تاع تاع ساتيم تاع الانتيغراسيون تاع البايمون اون لين. لو كان تدخل السيت تاع ساتيم ولا جيو مونيتيك ولا بطاقتي تصيب باللي كيديني سي لا بروميير انتربريز معناتها بريفي ابري لي غرون فاكتوري اللي دارت الانتيغراسيون تاع البايمون اون لين. مي مالوروزمون قلت لكم كي درت لا ميغراسيون فير لي زيبرجور اون الجيري يافي فريمون ان غران بروبليم. يعني شغل عطاوك اوبليغاسيون وين لي داتا سنتر ولا لي كما يقولوا وين لي داتا سنتر ولا ما راهمش واجدين. دونك حنا كنا نستناو في ايفوليسيون باش نروحوا فير ان فري اي كوميرس. سي فري في الديبي كان واحد وقال لي هنايا سي كوا لي زوتي دو بوبليسيتي اي لا استراتيجي ماركتينغ. والله صدقني اون رياليتي في هذاك الوقت كان دي فوا وين بالك كاينين الناس يقدروا يفهموها. وين ما تحبش يجوك بزاف لي كوموند. وين دي فوا ما تحبش ميم با يجوك بزاف لي كوموند. ديجا واش عندك في الناتورال واش عندك في بار لي صدر لو ريزو سوسيو سي ديجا بوكو. معناتها لي كاباسيتي تاعك لو كان يجيوك بلس لا دوموند اللي راهي عندك تقدر تغرقك، تقدر تولي كونتر لو بيزنس تاعك. واش نسيم؟ السلام عليكم. صحافطوركم خويا جمال. صحافطورك نسيم. صباح خويا لاباس؟ الحمد لله. صحافطوركم ليكيب. زيد خمم انا ابيتوي هنا مراد. ليكيب زعما هكا زعما كي رانا في ثلاثه تقدروا تسمعونا نورمال تشوفونا نورمال ولا لازم نخرج؟ راني خفت نقعد معكم شويه هكا نحكي. باش كنحرك راسي برك هكا برك هذيك ما ندير والو. انا نخرج ليكيب. مراد كمل. نسيم مرحبا بك خويا زين ان شاء الله. الله يسلمك. تفضل يا مراد كمل صاحبي. تفضل يا مراد ومن بعد في انترفينير انا ان شاء الله. ليكيب ما بناسيم راهو شوف لي كش ما كاين دي كيستيون باش نريبوندي عليهم سي ميو باسكو راني نشوف بلي كاين دي كيستيون.
بيان سور. كاين هذا ويقول تاع بريد الجزائر عندهم دركا توصل ل 100 مليون سنويا، لازم استضافه وابي. شوف بالنسبه لبريد الجزائر كل واحد كيفاش بريد الجزائر في الحقيقه. احنا لوبجيكتيف تاعنا في الجزائر ان شاء الله باذن الله، لوبجيكتيف سي ان اوبجيكتيف ناسيونال، سي ان اوبجيكتيف دو لانتيري تاع كاع لي ويب مارشون ولا كاع لي ستارت اب، باش تولي لا ديموقراطي في هذا لو دومين. انا ما نكذبش عليك سانسيرمون رحت لالجيري بوست ولي ديمارش تاع الجيري بوست والله غير سي عندهم حتى واش مكتوب في الورقه رياليزيتو، لازم ترياليزي واش راهم دومونداو لك ريجستر دو كوميرس، لازم يكون عندك ما يقدرش يعطيك ابي، باسكو الناس دوكا واش راهي تخلط ابي بوتيتر تلقاه في باي بال، تلقاه في سترايبي، سي اللي الناس لي جون اللي افونساو في الاي كوميرس ويعطيك ان ابي باش تكون ان ويب مارشون مي ليميتي، معناتها ما ديباسيش ان شيف. هنا في الجزائر لو كان ما تكونش ان كوميرسون اللي ما عندكش ريجيستر دو كوميرس اللي ما يقدرش يدير هذه سي لوجيك يدوموندي لك لو نون دو دومين حاجه يا با بروبليم. سي فري هما لور لي ديمارش هادو اللي راهم درك اكطويلمون ما نكتبوش على بعض، سي لور وماشي ما يساعدوش لي بتي ويب مارشون ولا لي زارتيزون ولا الناس اللي حابه تبيع. واحد عنده ان غران بروجي في الاي كوميرس بوتيت يقدر يروح بار هذوك لي ديمارش، بصح هنا نو رانا دوك في اون بيريود تاع هاد لا مالادي تاع كورونا. لو كان كلش اون بلاص، نقدر نقول لك بلي ما نشوفوش الناس هادو اللي راهم برا كاع، سي كلش واحد صادر لو كونسيبت تاع لي ماركت بليس يمشي، لو كونسيبت تاع لي سيت صادر يكون ان ايكو سيستيم في الاي كوميرس بلا ما تجوز على لي ديمارش هادو ادمينستراتيف، صادر تقدر ميم اون لين يديروا انتر كونيكسيون ما بين لي سيكتور تاعهم اون لين اون جورني راك فاريها راه لو شوب تاعك راهو طالع، ومن بعد انت تكونسونطري بوكو بليس في لافونت ديالك. دونك لا بوست j'ai fait la convention مع Algérie Post، فتحت un compte commercial parce que le compte CCP personnel ما يصلحش pour avoir l'API، ودرت لي ديمارش و ça marche très très bien. mais دركا normalement il faut aller vers c'est-à-dire l'interconnexion ما بين les deux plateformes تاع Satim et Algérie Post. donc هذا هو اللي les autorités راهم يخدموا عليه باش تكون اون سول بلاتفورم يمشيو فيها لي كارت تاع لا بوست، يمشيو فيها لي كارت تاع كاع لي بنك، و ميم نورمالمون يمشيو فيها ميم لي كارت انترناسيونال، c'est-à-dire ان ويب مارشون يقدر ياكسبتي لي كارت فيزا لي كارت ماستر كارد يعني فاسيلمون في لو سيت ويب تاعو الجيريا. هاد المرحله هذه نقدروا نقولوا باللي ان شاء الله رانا نلحقوا ليها، mais les démarches actuelles sont difficiles. Donc voilà. كاين واحد سقساك مراد قال لك واش من الكود داكتيفيتي اللي لازم دير في الريجستر كوميرس باه دير الاي كوميرس؟ شوف راهو كاين ان كود والله نسيت اكزاكتومون لو شيت تاعو دوك نجبدو يا با بروبليم. هاد لو كود راهو ديسپونيبل في سي ان ار سي، تقول لهم كوميرس الكترونيك. افون كانوا سي فري كانت شويه الحاله كومبليكي، يقول لك روح جيب لي اتيستاسيون من عند سيريس لي ابري الناس ما تفهمش باسكو سيريس واش يقولوا باش نعطيك البوين كوم البوين كوم بوين دي زد ولا البوين دي زد دابور لازم يكون عندك في الريجستر دو كوميرس الاسم تاع الشركه سي لو ميم تاع لو نون دو دومين، c'est-à-dire غيديني باش تدي البوين دي زد لازم يكون اسم الشركه في الريجستر دو كوميرس غيديني توكور. لكن يكون حنا كيما انايا لوكا تاعي في الريجستر دو كوميرس واسمها غيديني للتجاره الالكترونيه، غيديني اي كوميرس، معناتها ما قدرتش ندير لو نون دو دومين بالريجستر دو كوميرس. واش درت؟ عندي تعليماتي، عندي البروتيكسيون تاع لا مارك، c'est-à-dire غيديني كي تروح لي نابي دونك عندي لاتيستاسيون تاع لا مارك غيديني، دونك soit بالريجستر دو كوميرس soit بلاتيستاسيون تاع لا بروتيكسيون تاع لا مارك تاع لي نابي.
هادو هما اللي تقدر دير بهم لو نون دو دومين بوين دي زد. اون فوا عندك لو نون دو دومين بوين دي زد اوتوماتيكمون عندك بوين كوم دي زد. دونك شوف طريقة الدفع، طريقة الدفع pour le moment le paiement à la livraison إذا راك عندك لا ميتريز ولا عندك اون ايكيب اللي تجيري بيان لي كوموند والحمد لله دركا خلاص، دركا الناس راهي ماشي كيما بكري، دركا الناس تونجاجي لي زونجاجمون تاعها ديرهم اي سورتو كي كثروا دركا لي سوسيتي دي ليفريزون. دونك لي ديلي ماشي مشكل دركا صادير كي دير لي ديلي دي ليفريزون 3 جور صادير لي سوسيتي دركا لا ماجوريتي راهم يونوري ولا لو سيرفيس هذا. دونك بايمون على ليفريزون تقدر ديرها، بايمون بار لي مويان الكترونيك ثاني سي بوسيبل. وشنو لازم تفوت على لي ديمارش، لازم تكون باسيون. هذا واش نقول لك، لازم تكون باسيون. والحمد لله حنا دركا كاينين اون اكومبان بليزيور ويب مارشون اللي كاينين اللي داو لي سيرتيفيكاسيون تاعهم، كاين اللي معناتها ماشي حاجه اللي كبيره بزاف، سي جوست حنا الجيري لازم يروح عنده سيت تاع ساتيم فيه نيميرو، فيه ايميل، عنده سيت تاع جيومونيتيك، كاين سيت تاع لي بونك يبرون هاطاج ديريكتومون اون بونك. كاين بليزيور بونك اللي بروبوزيو هاد لو سيرفيس، معناتها كاين واحد 3 ولا 4 اللي راهم اكتيف بزاف، يعني اللي راه عندهم ديجا دي زيكزامبل، عندهم دي ويب مارشون بي ديال اي جي بي. كاين صادير هادو راهم تروح ديريكتومون يفهموا البروسيس، يقول لك فوالا دير لي اون بتي دوموند، هاولي واش لازم يكون عندك كوميرسيال اون دوموند، بعد ابري هما يسويفيوك. سي شي حاجه كومبليكي مي الفو معناتها الواحد يدير الخطوات. ماشي كاين ناس دوكا يقول لك علاش كاين اي بايمنت في الجزائر، بيان سور كاين اي بايمنت في الجزائر، كاين اي بايمنت في الجزائر كاين، بصح مازالوا بإن فاصون اللي لازم ان شاء الله مع الوقت يزيد يافونسي. بصح كاين اون رياليتي كاين. راك معايا خويا نسيم؟ كاين ناس دوكا تقول لك اسكو كاين اي بايمنت في الجزائر؟ بيان سور يعني شغل سي كاين اون رياليتي اي بايمنت كاين. تقول لي بوتيتر لا كومونيكاسيون، وي اوني داكور لا كومونيكاسيون سي مي ان شاء الله مع الوقت ما نظنش بلي نهضروا دركا على ايكونومي دو سافوار، نهضروا دركا باش نروحوا البترول راهو طاح، كورونا هذه علمتنا بزاف صوالح. ما نظنش باللي ابري كاع هاد لي لوسون هادو راح نخليو صادير لي سيكتور هادو يبقاو كيما كانوا. امبوسيبل. سي لو مومون باش الواحد يدير حساباته. كاين واحد لازم نريبونديو له باسكو يعاود الكومونتير تاعو من قبل، موسى قال لك اسكو نقدروا نديروا الانتيغراسيون اي بيمنت دون اون ماركت بليس ومع لي بروبليم تاع لا فاكتوراسيون دي فورنيسور اكسيتيرا. اسكو كاين في الجزائر اون ماركت بليس اللي دير البيمون لين مراد؟ ما نعرفش. شوف حنا دركا صافي 2 جور ملي اون مي اون بلاص لو سيت ويب تاعنا غيدي، مي اون ترافاي افيك لي فورنيسور اللي يديروا لنا فاكتوراسيون. صادير هنا المشكل تاعك دوزيام راح يكون مع الفيسك، باسكو البروبليم اللي راح يكون مع الفيسك راهو عندك تراسابيليتي في الكونت بانكير ديالك، ولازم تروح دوكا الفورفي ما اكزيستيش، هم نحاوه الفورفي. دونك لازم لك اون كونطابيليتي ريال. دونك لا كونطابيليتي ريال انت الا تجيب دي فوندور ليبر ولا دي تاع كابا ولا هنا اوتوماتيكمون راح المشكل تاعك راح يكون مع الفيسك ماشي مع تاع لو بايمون. لين هنا المشكل راح يكون مع لا فيسكاليتي. وثاني لازم تعرفوا شاك ماركت بليس عندها البيزنس موديل تاعها وحدها. كاين باغ اكزومبل ماركت بليس اللي دير لك ابونمون ساهل، ما تسعاش بروبليم مع الفيسك باسكو اللي يخلص لك ابونمون هذاك وصاي، ومن بعد الفورنيسور يدبر راسو كيفاه يديكلاري ولا ما يديكلاريش سون بروبليم. مي انت اللي نورمالمون الفورنيسور اللي انسكريف في لا ماركت بليس تاعك لازم يعطي لك دي دوكيومون ادمينستراتيف
كيجوستيفي باللي عنده اون انتربريز. لازم يدير كونكير تاع لونتربريز، لازم يعطي ديك ريجيستر دو كوميرس كاع، وباه ينسكري في لا ماركت بليس تاعك. اون فوا انسكري في لا ماركت بليس تاعك، ثم بينو وبين الفيسك انت درت اللي عليك، اللي عليك درت. ومن بعد وإذا عندك ان بيزنس موديل باغ اكزومبل بلا كوميسيون، ثم حاجه واحده اخرى، ثم صح تقدر تسعى بروبليم مع الفيسك، باسكو تدي كوميسيون على واحد سي لا ميم بروسيدور، لازم تاسوري بلي عنده انتربريز وكاع وبعد لازم كي يدير لا ديكلاراسيون هو اللي يديكلاري الفيسك شحال خلص ولا ما خلصش، باسكو انت كي تدير له الفيرمون لازم دير له الفيرمون الكونت تاع لونتربريز، ولا نديرو مارشي نوار لو كان ما نمشوش. وي شوف هي اون رياليتي هذا ستان بروبليم كي اكزيست، ماشي غير في الاي كوميرس، اكزيستي ميم في الكوميرس كلاسيك. مي هنا درك حنا لازم نروحو فير واش صاري في الانترناسيونال، صادير ما نخليوش حتى يجوز هاد لا بيريود وين نقدروا نتحكموا، بعد ابري يجيو لي زالجيريان هما ما يستفادوش من المارشي الجيريان. صادير الدوله هنا لازم تعرف باللي هي راهي تربح لو كان تقنن بطريقه محترفه هذا لو سيكتور. تقنوا برك، باسكو لو كان ما تقنوش اون باراليل يصراو حوايج واحد اخرين. بصح كي تقنوا راه تقدر دير كما نقولوا حنايا تدخل الناس في تميتريزي واش راه صاري في المارشي. دوزيامون تقدر دير مام دي تاكس ولا معناتها دي تاكس على، مانيش نهضر غير على الكوميرس الكترونيك الجيريا، نهضر حتى مام كي يكون من ليطرونجي ولي زالجيريان يدخلوا في الانترميدياسيون، سكون ابل دركا بوتيتر لو دروب شيبينغ هذا اللي راهو كاين دي زالجيريا راه هو يديرو والبرودوي يبيع منا ولا من هيك، سوا يبيع ليطرونجي سوا يجيب لي زالجيريان. لوبيراسيون راهي تسرع اون رياليتي، الدوله راهي تربح ما تربح. الويب مارشون هذا تاع دروب شيبين راه يربح ما راهوش يربح. منين راهم لي برودوي تاع الصح يمشيو، نحبوا ولا نكرهوا برودوي تاع الصح اللي يمشي، ماشي كليماتيزور اللي نلقاه في الحميز. لي برودوي تاع الصح اللي فريمون يقدروا يديروا سي لي برودوي اللي فيهم لي غادجيت، فيهم دي برودوي اللي نقدر نقول لك دو لاكتواليتي، هادو راهم يجوزوا ما يجوزوش على السيركوي ليغال كيما راهو صاري بور لامبور اكسبور وحكايه تاع هذا تعطي له كما نقولوا حنايا سيرتيفيكا باش يمبورتي. سي لا ميم شوز لازم يصرا بور لو اي كوميرس. دونك لا فيزيون اللي لازم تروح، لازم نفهموا حاجه، لازم لي زالجيريان يعرفوا باللي كاين ان مارشي في الجيري اللي راهو يروح لهم، والدوله تانيك لازم تعرف باللي كاين تانيك ان مارشي راهو تانيك في الجزائر، لكن ما يريغليوهش ان كادر ليغال. سانسيرمون ما نبقاو ندورو في الفيد، يعني حاجه سهله. توجور لازم بنادم ما يخممش غير لانتيري تاعو. انا جو سوي توجور كونتر غير لانتيري تاع حاجه، لازم لانتيري تاع كاع ليكو سيستيم، لانتيري تاع كاع. كاين بالك بون رانا في رمضان ولا مانيش عارف، مي هذا ستان اكزومبل. كاين حتى دي بيي الممنوعات وداروا لهم ان كادر ليغال، يعني الممنوعات باش يميتريزيو، يعني عندهم لا فيزيون. حنا لا ميم شوز، حوايج ماشي ممنوعه، حوايج صادير سي ديزاكتيفيتي اللي يقدروا يخلقوا لومبلوا، يقدروا يخلقوا لا ريشيس، يقدروا يدخلوا حتى الدوفيز هو داخل خارج. يا اخويا خليه او ما يدخل ويخرج في ان سيركوي ميتريزابل. دونك هنا لا فيزيون لازم تمشي بطريقه مع الوقت ان شاء الله. كاين عماد بوزا كيستيون شابه باسكو صراحه في السونس هذاك سكوش بروبوز. انا مالوريزمون عماد ما تقدرش تبدا اي كوميرس في الجزائر واذا ما راكش مديكلاري، اذا ما عندكش ريجيستر كوميرس، ما عندكش البوان دي زاد هذاك، يعني دونك ما عندكش. نحن
السلام.